ولك خلودة شلونك؟ روح روح خالي غصون معك. سمعنا عيد ميلادك، لك سمعنا عيد ميلادك يابرني، لك يابرني، لك كل عام وانت بألف خير. أنا وناتالي رفيقتي حبينا نعيد عليك ونقول لك كل عام وانت بألف خير يا أبوس الروح، يا شايفك cute لعن طينك. المهم روحي، أنا ما تتخيلش إني فخورة فيك، إني فخورة فيك إنك أنت ابن بلدي. وإيش كان اسمه، إيش كان بدي أقول يا الله، إيه إنك architector، لك طلعت architector، لك طلعت architect يا يوم شد فخورة فيك. بس إيش في روحي انكسر ظهرك كل هالشغل، شغل شغل شغل، يعني سمعنا انك كرشت، هيك قالوا لي، هيك قالوا لي. شوف انا بحب الكرش، الكرش يعني كرش الجاي، كرش فلوس، بس سمعنا انك كرشت، يعني خفف شوي، خفف شوي مكسرات ويبرق، خلينا نرقص تانجو شوي، ننزلنا كم كالوري. لك كل عام وانت بخير، روح الروح، I love you.